لقضاء مصالح شخصية. وهذه خلينا نقولوها. مرحبا بكم. نقول كلمة فقط. احنا لما حكينا على الزواج، حكينا على القبائل، حكينا على كذا، سامحوني، احنا ناس جزائريين نعتزوا بزاف بالتاريخ نتاعنا، نعتزوا بزاف بالتاريخ نتاعنا تاع الامة الاسلامية وتاع الامة العربية وتاع الدول اللي قامت في الجزائر، من الدولة الزناتيه او الدولة العثمانية او الدولة او دولة البيت او دولة الجزائر. نعتزوا بالتراث الجزائري. حنا وقتها بداتنا الحمية وبداتنا الغيرة على التاريخ نتاعنا وعلى اصولنا وعلى لغتنا وعلى ديننا، لانه بعض الناس من منطقة بعيدة من واحد الدشره انتهكوا كل المحرمات، انتهكوا المحرمات الدينية وسبونا في الدين نتاعنا وعداو الدين نتاعنا وعداو اللغة نتاعنا وعداو حتى العرق نتاعنا، وقالوا لنا ما كناش عرب، اصلكم امازيغ بالسيف، فهمتني؟ لا، حنا نعرفوا اصولنا، نعرفوا النسب نتاعنا مليح. انا نسكن في قسنطينه، قسنطينه تعيش فيها 48 ولاية، ونتحدى اي واحد يقول لك قسنطيني منين، فهمتني؟ نتحدى اي واحد. انا من قسنطينه، الناس تعتز بماسينيسا ويغوط، انا ما نعتزش به لانه خاين وخان قرطاجه. انا نعتز بحنا بعد بهاني بعد بقرطاجه، فهمتني؟ قرطاجه اللي دخل اوروبا كاملة استعمرها عن طريق الفيلة، وكانت دولة عريقة جدا، دولة فينيقيه. انا نعرف التاريخ تاعي، فهمتني؟ فانا لما نلقى الانسان كيما واحد امير، ما نقولش، يطعن في الشيخ ابن باديس زعما بالوثائق، انا ندافع، نعم، انا ندافع على ابن باديس، انا ندافع على ابن باديس، ماشي انه قسنطيني، ندافع على ابن باديس. تفضل الاخ من الجزائر، ندافع على عميروش، ندافع على الامير عبد القادر اللي طعنوا فيه، ندافع على الامير عبد القادر، ندافع على الامير عبد القادر على عقيدته وعلى الصوفية نتاعو وعلى الاشعرية نتاعو وعلى المالكية نتاعو وعلى الجهاد نتاعو. وحتى اللي ما يقولوا هو استسلم، نقول لهم ما استسلمش، لانه لما لقى في الصف الاول ناس من بلاده بعد جاو حاربوه، تم اضطر انه يدير هدنة. احمد باي دخلوا على la brèche في قسنطينه، تلقاو حاجة اسمها la brèche، دخلوا على la brèche، دخلوا عليها les Zouaves بقية فرنسيين، ودخلوا داروا مجازه في قسنطينه، وداروا مجازه في مدواخي في ال الشيخ، وداروا مجازه في الميليه وكذا. هذا التاريخ نعرفوه مليح، حنا ما كناش نجبدوه، لكن لما هما طعنوا فينا وطعنوا في التاريخ تاعنا، حنا من حقنا تكون عندنا حمية وتكون عندنا غيره اكثر من الغيرة تاعهم، وما يخدعنيش بكلمه خاوه خاوه. خويا نهار تكون خويا، نهار ما تضرنيش وما نضركش. اما ان انا عندي محرمات وعندي مقدسات، كي تقيس المقدسات هذه نحافظ ولو 40 مليون، يقيس الوحدة تاع الشعب الجزائري والوحدة تاع التراب الجزائري والمقدسات تاع الجزائريين، انا هذا 40 مليون اللي ضدها. ونكون مع الاستاذة صالحي، وانا ال admin اللي تقلق في الصفحة تاع الاستاذة صالحي، لانه واش نلقاوه من ميساجات ومن تعليقات، تهديدات بالقتل، تهديدات بالخطف، سب، قذف، كذا، من حقنا نتقلقوا، لان هذه الاستاذة ختنا ونتحلقوا على كل الجزائريات، فهمتني؟ فعلى هذه حنا ما كناش حنا كي كنا زواف، حنا كي كنا زواف وفينا نقول للناس هادو منين جابوا هذا المشروع الانفصالي، منين جابوا هذا المشروع تاع الماك، منين جابوه من 48 و 63 و 80، وجابوه ايضا في 69، وجابوه نحكيو هذا التاريخ، نحكيو باش نقولوا منين منين هادو هما اللي قال قدم هنا باش نسجل الجزائر باش نسجل فرنسا خير من الفرنسيين. نعم، شكرا الاخ فيصل، تفضل الاخ.